السلام عليكم خياتي، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. كيف راكم مع هاد البرد ومع هاد الشتيوه؟ قولوا لي اذا من جهتكم صب الثلج ولا لا. حنا الثلج ما كاش، mais البرد كاين. اليوم جيت نطلع عليكم بهذا الفيديو جديد، نقول لكم ما تنساوش تصلوا وتسلموا على رسول الله، وما تنساوش تخلوا لي j'aime الفيديو، واذا كنتي مازال ما اشتركتيش نقول لك اشتركي وفعلي الجرس. اليوم ما كاش شغل وما كاش وصفه، اليوم فيديو مختلف شوية كما راكم تشوفوا. اول حاجة بديت لكم بالمشتريات، فيه تاني جولة في كوزينتي بعد التغيير، وفيه تان روتين ليلي وهمسه لكل امراة راهي تسمع فيا. كما شفتوا هنايا المشتريات ديالي هاد الخفيفة حبيت نشاركها معاكم. كنت شريت paquet les couches لبنتي، وننصح شوفوا les couches واش جربت انا صراحة، هذا اللي خرج على ولادي. كاين des marques واحد اخرين جربتهم mais ما خرجوش عليهم، هذا كون بيبي هذا بزاف مليح. كان كنت شريت قرعه شامبو خلاصت لي، وش كان هذيك la crème dépilatoire هذيك même رخيصة mais تانيك بزاف هايلة، عندي يعني des années وانا نستعملها. شريت تانيك قرعه شربات، وشريت تان انا الشربات حنا تان تعجبنا هذه، هي المليحه فيهم. وشريت تاني قرعه زيت، انا شريت l'Omo تاع الماشينه déjà راني غسلت به. شريت تان قرعه مزهر، كان ما عنديش في الدار. على كل حال شريت الحاجات برك هكا اللي خصوني. شريت تاني هنا ال flan، شريت deux boîtes choco ووحده vanille parce que كانت عندي وحده vanille في الدار. شريت pâte fromage، شوفوا هذا فرماج، هذا يعني ماشي تحضيره جبنيه، نحب نشريه ساعات نمدو لولادي صباح هكا، ندير لهم خبز وفرماج، ولا كي ندير الفطير، ولا كي يدو معاهم goûter لبنتي تاكل منه. mais هذاك المتميز هذاك ماشي فرماج، هذاك ما نكذبش عليكم تحضيره، هذاك شريتو زعما كي ندير سوفلي، ندير بوراك، كاش غاتا، ولا يعني كي ندير منه. شريت تاني la levure، وشريت باطا مارغرين هذه تاع ديما، شريت تاع رطل، شريت الياغورت. على كل حال كنت شريت هكا les boîtes واحد اخرين crème dessert، واش mais تعرفوا الدراري كي يشوفوا الحاجة يعني ما يستناوش، حتى ما يستناوكش كامل، على بالكم ال sachet يدوها. هنايا شريت تاني كيلو فارينه، وشريت هذا الفرماج هذا تاع البيتزا، وشريت هنا 20 mille جوز، هنا جوز شريت تاع باش نديكوري به. قلت هكا كي ندير كاش حاجة يعني في بالي ندير كاش عفسه، قلت هكا نديكوري به. كانوا هادو هما المشتريات ديالي البسيطة والخفيفه اللي شاركتها معاكم. ودوكا حبيت ندير لكم جولة خفيفة في كوزينتي بعد ما درت لها التغيير. وهنا حبيت نقول لكم بلي الوحدة كي تحب دير تغيير ماشي شرط حتى تروحي تشري حاجة جديدة وتصرفي دراهم كبار باش ديري تغيير، بالشي اللي عندك تقدري تبدلي جو وتعطي طاقة ايجابية لنفسك، طلعي ال moral لروحك. هنا راني نوري لكم ونقول لكم كيما الفريغو كنت دايرته في وين راهي الفريجيدار، كنت دايرة الفريغو تما وقدامه هذيك تاع البلاستيك، ومن بعد وليت تاع البلاستيك رجعتها في بلاصة ال frigidaire، وال frigidaire وال frigo حطيتهم قدام بعضهم تحت التلفزيون. انا كي ندير هكا شوفوا صح الفريجيدار كي نديرها كيما راني دايرتها دوكا تجينيني شوية على ال placard، parce que شغل ما بيت ما نجح نجبد الحاجة يعني تولي ضيقه، ما نقدرش ندنيها بزاف parce que مع حاطه تلفزيون يعني معلقاتو في الحيط. mais فاش نحب نديرها هكا نحس يولي عندي لي تساح في الكوزينة خير وخير. bien sûr قولوا لي نتوما واش رايكم. هنا كيما راكم تشوفوا انا عندي كي نشرو هكا التمر ولا نحب دائما نحطو هكا في طبسي ولا كيما شفتوا في هذاك الصندوق الصغير هكا، ونحطه لهم انا ولادي ولا الزوج ولاني يحبوا ياكلوا التمر بزاف، حتى يعني حتى بنتي الصغيرة وخرجت يعني تحاجتو الدراري صغار يحبوا هذيك الحلاوة هما اللي تعجبهم. كيما راكم تشوفوا قولوا لي نتوما واش رايكم، est-ce que كي كانت الفريجيدار يعني تاع البلاستيك تجي خير ولا كي راني حاطتها منا قدام الفريغو خير؟ هذه هي. هنا كنت وريت لكم، صورت لكم كوزينتي يعني في الروتين مع العشية كامل. وريتها لكم، راهي نقية، راهي propre، كل حاجة راهي في بلاصتها. وان شاء الله على كل حال، على بالي مازال خاصينها حاجات بزاف، mais انا شوفوا كي نحب ندير تغيير، كي نشوف روحي par exemple قعدت شحال ما درتش، ما بدلت الحاجة ولا، تلقاوني نبدل وندور من ومن، و même بالحاجات اللي عندي juste كي نبدل par exemple كيما دوكا، يعني برك كي بدلت الفريجيدير من بلاصتها وهذيك تاع البلاستيك، ودرت الطابله في الوسط، كنت يعني قلبتها الطابله، عاودت درتها هكا، والله يا البنات غير نحس بهذاك التجديد هذا كيما يقولوا، يعني نفرح ويطلع لي ال moral ونحس شغل شريت حاجة جديدة. وهنا همسة لكل أخت، لكل امرأة تسمع فيا، سواء كنتي أم عندك أطفال، كنتي زوجة، كنتي عزبة، يعني نقول لك تهلاي في روحك وما تسمحيش في روحك، ما من الشتا ما من البرد، mais لازم تتهلاي في روحك. كي ترقدي تحسي بواحد الراحة، ترقدي à l'aise، ترقدي bien. هنا كيما راكم تشوفوا كنت في الليل درت فيها دوش. هنايا وريت لكم هذيك la crème تاع oui بزاف شابه، وهذاك ال sérum vitamine C تاع الوجه تان بزاف بزاف هايل، من la marque normalement كايفيلا ولا هكا normalement اسمو، والله ما شفيت يا البنات. المهم وهذيك la brosse انزو اللي مازال ما شراتهاش، نقول لك والله راكي تراطي، لمي دورو على دورو، دور على دورو وشريها، بزاف مليحة، surtout هكا كي دوشي في الليل ولا تروحي تنشفي بها شعرك، ساهله خير من هذاك السيشوار. وهذه هي. وما تنساوش تان في الليل، ماذا بيكم surtout في ايامات الشتاء والبرد، قبل ما ترقدوا تشربوا هكا حاجة دافيه، اي tisane. انا هنا مادام غرسه في الدار tisane تاع الويزا، كنت طيبت هذه كما قلت لكم tisane تاع الويزا، ودرت لها هنا مغرف عسل ندفي به روحي بعد الدوش. وعلى بالكم حاجة les tisanes يعني بكل انواعهم ملاح بزاف بزاف في فصل الشتاء. على هادي نقول لك يا الحبيبة تهلاي في روحك وحبي روحك وحوسي على روحك وقيمي روحك. هذه هي، ما تسني حتى واحد، يعني parce que لو كان تسني كاش واحد اصلا ما كاش اللي حيحوس عليك. هذه هي حبيباتي الفيديو ديالي اللي كان اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم ويكون عطيت لكم يعني بارطاجيت معكم يا لو كان جرعة صغيرة من الطاقة الايجابية. اذا عجبكم ما تنسوش تخلوا لي j'aime، commentaire، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس هكا باش تكبر العائلة تاعنا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى الملتقى وتهلاو في رواحتكم والسلام.